الاخوان السلام عليكم. بالنسبه لنا بغينا نخدموا بالبي اش بي. اول حاجه كيخصنا نديروها كيخصنا نانستاليو اكزومبل ولا ووم سيرفر. بالنسبه لي انا غادي نانستالي اكزومبل. غادي نشوف على حسب لا فيرسيون اللي عندي، واش عندي 4 ديال لي بيت ولاش عندي. دونك هذا هو لو لين باش انستاليو اكزومبل. نخلي لكم ان شاء الله في لا ديسكريبسيون. بالنسبه للاخوان الا بغيتو تانستاليو اكزومبل، غتشوفوا لا فيرسيون اللي عندكم. كانت عندكم 64 غتانستاليو هذا، وتشوفوا لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندكم على حساب لو سيستيم ديكسبلوطاسيون. وهذه الطريقه باش كتانستالي اكزومبل. بالنسبه للمشكل اللي كيلقاو الناس الاخوان ملي كيساليو الانستالاسيون دو اكزومبل، كيلقاو واحد المشكل. ما كيعرفوش كيفاش يحلوا، كيفاش يخدموا لا بروميير فوا لو كود ديال بي اش بي. كيفاش تخدم لا بروميير فوا لو كود ديال بي اش بي؟ كتدخل هنا الديسكتوب، كتدخل سي وكتدخل اكزومبل. ملي كتدخل الاكزومبل كتمشي كتهبط لهنا، كتهبط الاكزومبل كونترول اللي هي هادي، وانا حالة هنا ديجا حالة، غادي نعاود نحلها. دونك كتدخل لهنا كتلقى هادو ما خدامينش، كتلقاهم مثلا هنا دايرين ستوب. وانت اش كدير هنا ستارت، وكدير الثاني ستارت. دونك اوتوماتيكمون غادي تصبر واحد شويه وغادي يخدموا لك. ومني كتخدم لك اوتوماتيكمون كتجي هنا كتجي كت كتحل لاباج ديال هنا عندك. الا دخلتي مثلا لادمين، كتقدر من خلالها تحل لا باز دو دوني ديالك. هاي هنا مثلا هي غتحل لا باز دو دوني اللي عندي. وبالنسبه الا جيتي هنا وكتبتي لوكال هوست، كتبتي لوكال هوست، دونك اوتوماتيكمون اش غادي يطلع لك الداشبورد ديالو. ولكن انت ما باغيش هادي. اش غدير الا بغيتي مثلا دير شي فيشي؟ اول حاجه خاصك تدخل لكزومبل وتمشي تطلع اي فيشي انت باغي تحطو، خاصك تحطو وسط هوستودوك. تدخل وسط هوستودوك ودير اي فيشي بغيتي. بحال مثلا هنا غنديرو على سبيل المثال، غنديرو واحد التجربه باش نخدمو اول مره الكود ديال بي اش بي. بحال مثلا هنا ندير مثلا نكتب نوت باد، نكتب اي حاجه بغيت، ونجي هنا ندير لي سيف، وندير نسوفغاردي فين. نسوفغاردي في هنا ندخل للديسك سي، وندخل لكزومبل، وندخل هوستودوك، نسوفغاردي وسط هوستودوك. ولكن نحيد لي ليكستونسيون ديال بوين تي اكس تي. نسمي اي اسم بغيت، مثلا نسمي مثلا ولا نسمي مثلا اندكس، ونسمي اندكس بوين بي اش بي. ولكن اندكس ديجا عندي، غادي نسمي مثلا اندكس 1 بوين بي اش بي، وندير ليه سيف. دونك الا بغيت انني نحل هاد لو فيشي هذا، اش ندير؟ نجي هنا، عوض ما نخلي هاد ندير هوستودوك، ونكتب سميه ديال لو فيشي ديالي. لو فيشي ديالي سميتو اندكس نو اندكس 1 بوين بي اش بي. اندكس 1 بوين بي اش بي. دونك كيعطيني ديك الكتبه اللي كتبت وسطو. ولا بغيت انني هذيك الكتبه نصححهاش، كنجي كندخل وسط اندكس، ندير لي كنحل داك الفيشي ديالي اندكس، نحلو مثلا فيزيال ستوديو. ولا بغيتو الفيزيال ستوديو حتى هو نخلي لكم لو لين ديالو من بعد. مني نحل هذيك اندكس 1 بوين بي اش بي ديالي، نجي بلاتي بما عطاني تعطل، ما فهمتش كيفاش. وهنا نجي ندخل لهاد لابلاص هادي، ونكتب لو كود، اول كود بي اش بي ديالي. اول كود بي اش بي غادي نجي ندير ليه مثلا، غادي نجيو نديرو اي كود بي اش بي كيتكتب بهاد لا فاصون هادي. كيتكتب بي اش بي كوم سا، وكتسد لو كود ديالك.
وسطو كدير لو كود بي اش بي. انا مثلا غندير لو بروميير كود اللي كاين في بي اش بي ومعروف بزاف، اللي هو تيطبع، تخدم الطباعه. نكتب مثلا ايكو، نكتب مثلا هلو، ون نكومبيلي، بطبيعه الحال نكومبيلي ونعاود نيكزيكيتي. دونك ملي غنيكزيكيتي ها هي اللي كتافيشي ليا الفوق. دونك هذه اول حاجه على نقدر نقول على الكود بي اش بي. الاخوان، بالنسبه للكود ديال اش تي ام ال، ضروري خصكم تكونوا طليتوا عليه قبل ما تخدموا البي اش بي. غتلقاو لو لين ديالو تو في لا ديسكريبسيون ان شاء الله من بعد.